يعني ما نقدتي على نفسك يوم تدخلتي بشي مالك فيه وصغرتي حالك؟ شهد عويدات زوجة سيرو عمارة طلعت وردت على تعليق متابعة، قالت هالحكي. الكلام رجع الأذهان مباشرة للدراما الكبيرة اللي صارت قبل فترة طويلة بين شهد حسن وسيدرا بيوتي. دراما كان إلها صدى واسع على ال social media. وقتها شهد عويدات طلعت ودافعت عن أخت زوجها سيدرا وحكت عن الموضوع ومسكت طرف. بعدها شهد حسن ردت وانغلق الملف تماما وما حدا عاد جاب سيرة الموضوع نهائيا. شهد هالمرة ردت بطريقة مختلفة وقالت بشكل واضح أنها أبدا ما عم تنقد على حالها، وأنه من حقها تحكي لما تحس أنه لازم تحكي. كمان ركزت شهد بهالستوريات على حب متابعينها لإلها، وحكت أنها رح تقابل عدد من ال fans قريبا ومنهم متابعة رح تسافر مخصوص لتشوفها، وقالت أنها ما شافت من جمهورها إلا الخير. ردها خلى الناس تنقسم، في ناس قالوا أنه الربط كان معقد وما فهموا شو علاقته بالموضوع القديم، وفي ناس تانية قالت فهمناك والرسالة وصلت. فهل شهد كانت عم تسكر باب قديم وكانت عم تحكي عن النزاع اللي صار، ولا كانت عم بترد على جمهورها بدون ما تبرر لأي حدا؟ يعني بتشوف مثلا message زي هيك، يعني هي بتتدخل بس أنا ما أتدخل، أنا ما صغرت حالي وما بنقد على نفسي.